أول بدر للهرة. إنه أول بدر للهرة. عندما رأته هي فكرت: هناك وعاء صغير من الحليب في السماء. لذلك أغلقت عينيها وأخرجت لسانها لتلعقه، لكنها انتهت مع حشرات على لسانها. يا للهرة المسكينة! مع ذلك ما زال ذلك الوعاء الصغير من الحليب في السماء ينتظرها. لذلك تسلقت أعلى شجرة وجدتها، لكنها ما زالت لم تصل إليه. حينها رأت في البركة تحتها وعاء آخر من الحليب، فقفزت بكل قوتها إليه. الآن هي مبتلة وحزينة. عادت الهرة لداخل المنزل، فوجدت وعاء كبيرا من الحليب على الشرفة. يا للهرة المحظوظة! النهاية.